السلام عليكم، السلام عليكم ناس اليوتيوب. عندكم بالك طلعكم تيزي وزو، شوفوا تيزي وزو شوية، جبل كوكو التخشيش العالي. ندير لكم فيديو ان شاء الله تعجبكم. نروح نقلبوا على كاش ما كاين شوية قبايل تما في الجبل، كيما لقينا شوية قبايل رانا نقصروا معاهم. OK شبيبة، هيا نعاودو نشوفوكم من بعد ان شاء الله. السلام عليكم ولا منعاش. السلام عليكم صحيتو الناس اليوتيوب. رانا اليوم راني في car park، هذا رانا نشوفكم شوية paysage، شوية جبال، شوية شغل يشبه العزازقه شوية، ماشي عزازقه mais يشبه العزازقه، seulement العباد هنا شوية مفتوحين، عندهم mentalité شوية مفتوحة على عزازقه. ندير لكم فيلم هاد الجبال، كلشي organisé، كلشي organisé، لا مخهم organisé فاهمني، عندهم mentalité مورغانيزي، كلشي مورغانيزي. مازلنا بعاد، مازلنا بعاد عليهم بعاد. هذو الجبال ساس الماء، ساس الماء، شوالين مكسن ساس الماء.